خاوتي شوفوا لي مليح الفيديو هذا، والله غير تشوفوه، شوف. شكون اللي خرج لهم من الكيكوطة؟ قولوا شكون؟ وردة. بعد الحادثة هذه خرجت وردة دارت لهم dédicace وداي داي. والله غير كارثة يا خاوتي، كارثة. باش تعسي الكيكوطة تاعها قاعدة تكونيكتي، عسي الكيكوطة تاعك يا اختها تكونيكتي، عسي كيكوطك ومن بعد روحي كونيكتي، ديري لهم الفطور يفطروا سوا، روحي كونيكتي يا جدك. واش كاين؟ تفرج في وردة في رمضان، استغفر الله يا ربي، وردة في رمضان، وردة في رمضان يا جدك. ما عادش ما فهمتش وقتها تترباو. رمضان راه شهر العبادة خاوتي، واش راكم ديروا؟ اختي العزيزة هاي نتيجة وردة، ادي ولادك ودارك وروحوا تفطروا عند وردة درك، هزيهم كامل وروحوا فطروا عند وردة. هذه اذا بنت كان نسمع فيها قتلهم وجهي وجهي وجهي. اذا مازال وجهها يصلحي بيجيب الخير. انا دوختوني والله ما دوختوني، ما فهمت عليكم والو. كان شي نهار ما فهمت نكسر التليفون، ما فهمت، حول ولا قوة إلا بالله.